Hey, salam. Après ma كملنا le TP تاعنا تاع موتوس c'est bon درنا on a fait un TP ensemble. J'espère que مشالكم bien il est même مشالكم ولا que vous avez quelques soucis ou un souci. N'hésitez pas à me contacter ou خلوا في les commentaires. Je vais vous répondre ماشي مشكل. Donc là c'est bon. On va passer à autre chose, on va passer aux bases de données. Maintenant, on va connecter l'application تاعنا le base de données SQL. On, يعني, on va utiliser SQL Server. ما يهمش 2000 2008 تطلع genre 2008 ولا 2014 ولا même 2016 معليش ماشي مشكل. انا pour هاد لا فورماسيون حنستعمل SQL Server 2008. Il fera l'affaire parce que ما راحش نسحقو حاجة كبيرة. Même نتوما كي تخدموا la mémoire تاعكم vous avez développé l'application خدموا ب SQL Server c'est mieux راح يعاونكم بزاف. واش نديرو دوكا on va commencer يعني comment comment connecter l'application تاعنا ل SQL وكيفاش نعمروها etc. نبداو étape par étape. Donc on va commencer par créer une nouvelle forme d'application. بيان سور مع الاخر راح نديرو تاني دي تي بي عندكم ان تي بي ولا كو حاصلين في كاش حاجه في لي باز دو دوني قولوا لي ماشي مشكل. جو فيغ دي فيديو ابار باش نريغلي لكم مشكل ولا نريغليوه بيرسونيلمون معايا في لاباج فيسبوك دي زادوني اكود سيبوني انفاي موا نعاونكم ماشي مشكل. بون عندنا لا فورم هادية لا فورم تاعنا نطلع هذه سا مديرونج فوالا. بون تو دابور واش لازمنا نديرو هي نبداو هنا في SQL تكونيكتيو نورمال نفتحو une nouvelle feuille. Voilà, la nouvelle feuille هادية on va créer notre base de données. Je suis désolé mais في هاد لي فيديو ما راحش نوريكم يعني كيفاش تميتريزيو SQL parce que c'est une formation dédiée لديلفي. alors انا نكتب هكذا كاين دي فوا وين نفهم لكم هكذا مي باش نفهم لكم كومبليتمون سكيل شي ديزولي ما يعني لا فورماسيون هادي اي ديال ديلفي. ان شاء الله جو فير اون فورماسيون سبيسيال SQL ou on est déjà préparé donc spécialement pour les algorithmiques parce que نشوف كاين des étudiants حاصلين في Argo. alors علاش لا je vais faire une formation بالك vous allez mieux comprendre et avoir des notes يعني ملاح et comprendre تاني le module. Bon bref, on revient لهنا ال SQL تاعنا. On va créer une nouvelle base de données. يعني chaque projet تكريو له une base de données ماشي تخدموا une base de données تخدموا بها كان ولا تخدموا في هاد لا base de données master. non يعني هادي ماستر اسي ما تمشيوهاش كامل اسي تاني ما تفاصيوهاش بون ميم اذا راحتو تفاصيوها ça marchera pas. ما عليناش on va créer nouvelle create database ماشي حاجة كبيرة SQL c'est juste la syntaxe اللي تبعو create database. واش من database اللي نكريو نسميوها par exemple delphi tuto هكا نسميوها delphi tuto. هنا n'est pas sensible à la casse يعني تقدروا ديروا تكتبوا delphi بالمينيسكول tuto بالماجيسكول نورمال ماشي مشكل. بعد هنا نقولوا use مازال ما صابهاش مسكين delphi tuto faire comme ça exécuter يعني كيفاش تسيليكسيونيو لو كود تاعكم تيكزيكوتيو منه ولا كليكي ديريكتومون sur F5. سي بون انا كريي سي بون هاليك هنا تشوفوا انا نستعملو انا لداخل لا باز دوني delphi tuto باش تصيبوها نجيو هنا databases هاليك تكتبوا delphi tuto. on va créer la première table تاعنا create table نسميوها utilisateur. واش فيها utilisateur نديرو فيها 3 ou 4 champs. نديرو فيها un ID identifiant integer نديرو auto increment identity 1 primary ok
attendez normalement identité برك يكفي. attendez نسيت هنا الايدنتيتي ولا لا، ما عليناش دوك من بعد نشوفوا راه المشكل. هنا نو varchar نمدو لها لا فالور دو 50 هكذايا varchar 50. هنايا prénom 50. جبونس هنا اللي المشكل هكذا. وي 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 هنا اللي غلط هكذا. هنايا نقولو انتيجر فوالا سي بون انتيجر المشكل. سيتي يكونوا الاقواس ماشي هادوك اللي معوجين، ما نسيت اسمهم. هنايا الاي دي اسم تاع لا كولون، لا طاب ايتيليزاتور كيو لا كولون اي دي هي انتيجر معناتها اونتي ايدونتيتي ان سمو اوتو انكريمنت تما يطلع له نيميرو سيكونسيالمون فوالا. تسمى هنايا يبدا من 1 ويطلع بال 1 تسمى 1 ومن بعد لا بروشين لو سو تاعو يدير 1 2 3 4 اكسيتيرا. بون فوالا دونك اون فا اكزيكوتي هاد لا لين سي بون كريات. هنايا كيفاش نديرو؟ واش نديرو؟ حاجه الاولى avant toute chose باش il faut نكونيكتيو SQL ونكونيكتيو لا طابل تاعنا دلفي توتو. الور هنا واش نديرو؟ نجيبو ادو كونيكسيون دو بريفيرونس سي كو يكون عندكم واحد لا كونيكسيون في لابليكاسيون داكور. تسمى اون سول كونيكسيون اون سول باز دوني، ماشي شاك فوا تجيبوا هاد الادو كونيكسيون تعاودوا تكونيكتيوها اكسيتيرا اكسيتيرا. نو غادي نوريكم كيفاش ديروه دون اون سول فورم، ومشاك فوا تروحوا تجيبوا هاد لا كونيكسيون هادي وتستعملوها. باسكو على كون تفتحوا بليزيور كونيكسيون تفتحوا بليزيور ادو كونيكسيون شاك فورم ديروا لها ادو كونيكسيون. ايماجيني من بعد بدلتوا اسم لا باز دوني ما ولاتش دلفي توتو ولات دلفي توتو 1. alors كيفاش سما تجوزو شاك فورم تعاودو تبدلو لو نون اكسيتيرا. سي فاشمون عيي و تسلف لكم كامل. alors فو ميو تكون عندكم اون سول كونيكسيون كي تبدلو لا باز دوني ولا لا باز دوني تجيو سامبلومون لهنا تبدلو لا باز دوني. بون كيفاش نكونيكتيو الاس كيو ال؟ كليكيو خطره هنايا نجيو لهنايا كونيكسيون سترينغ كليكيو على لي 3 بوين ومن بعد هنا نجيو بيلد كونستروير. تلقاو نتوما كونستروير نحطو لتحتا كتبو اس كيو ال سيرفر ناتيف كليون. شوفوا لو ديرني 11.0 ولا 10.0 سا ديبون. هنايا سيليكت اور انتر السيرفر نيم صافي لو سيرفر تاعنا. نجيو لهنايا نجيو كليكيو عليها هادية هاوليك لو سيرفر تاعكم هذا هو كوبيوه. نجيو لهنايا كوليوه سيليكسيوني هاد لا بارتي هذا ويندوز انتي انتيغراسيون سيكوريتي. تجيو لهنايا فوالا يعطيكم لا ليست تاع لي باز دوني اللي كاين في هاد لو سيرفر. سيليكسيونيو دلفي توتو كليكيو تيستي لا كونيكسيون تيست كونيكسيون سكسيدد يعني كونيكسيون ريوسي خلاص سي بون. كليكيو على اوكي اي سي بون. هاوليك عندنا لا كونيكسيون تاعنا اي تمشي كون je vais sauvegarder ça. Attendez, après sauvegarder ماشي مشكل. donc je vais essayer de démarrer باش تشوفوا بلي ما كاين حتى مشكل. فوالا نورمال ديمارات. هنا واش كاين تاني دوطخ واش نقدروا في لي بارامتر هادي لوغين برومبت هادي فو ميو ديزاكتيفيوها باسكو على كان دير شاك ما يدير كاش اون دوموند لاسكيول يافيشي لكم اون فيناتر يقول لكم كونيكتي اليوزر نيم باسبور. الو نحيوها كاريمون من فوالا. الو دوكا سي بون اون كونيكتي لا باز دوني تاعنا تما هذا ادو كونيكسيون هو ريسبونسابل باش يكونيكتي الاس كيو ال لا طابل تاعنا دلفي توتو. دوكا اون فا كونيكتي ماشي كونيكتي اون فا نجيبو لا طابل تاعنا لي يوتيليزاتور تما نجيبو ادو طابل هنا
واش لازم افون توت شوز لازم كونيكتيوه لا كونيكسيون شغل باسكو عندنا واحد هاد لو كومبوزون هو لو ريسبونسابل باش يروح يجيب لنا لي دوني ما هو اللي كونيكتينا هو اللي درنا ان بون بين لابليكاسيون تاعنا ولا باز دوني تاعنا اللي راهي في اسفل السيرفر. دوكا دال في هاد الادو طاب لازم يجوز من لو بوين هذا باش يروح لا طاب. الو نقولوا له هاوليك لو بوين تاعك هو ادو كونيكسيون 1 فوالا نحطوه هنا لتحت سي بو هاديه طابل نيم كليكيو هنايا كنت سي بو فوالا لا طابل يوتيليزاتور تاعنا وي نجيو لهنا كليكو دوبل كليك سور ادو طاب كليك دروا اد اول فيد ولا اجوتي تو لي شون فوالا جبنا كامل لي شون تاعنا اللي كاين داخل داخل لا طابل يوتيليزاتور. ابخي ما درنا هادشي كامل نجيو كليكيو نوتخ على ادو طابل اون فا اكتيفي هنايا الفو لاكتيفي باش شغل نشعلوها شغل اون فا الومي هذيك لا طاب باش تولي فونكسيونيل باسكو كان تكون فيرمي ما نقدروش ناكسيديو لي دوني تاعنا. واش كاين تاني نجيو هنا للنيم نعطيو لها ان نون سينيفيكاتيف باغ اكزومبل طابل ديرو تي ريدويت يوتيليزاتور فوالا تسمى لا طابل يوتيليزاتور هاي ليك هي باش نجيبو لي شون تاعنا نخرجوهم من برا on va les glisser sélectionner ولا دير هنا select all sélectionner tout on va les glisser لهنا فوالا. واش راكم تشوفوا جاب لنا هذا داتا سورس لو داتا سورس خرج اوتوماتيكمون ما خرجنا لي شون لهنا. يعني علاش هاد لو داتا سورس لو داتا سورس هذا avant toute chose la table utilisate هاد لو كومبوزون ادو طابل ما يقدرش يافيشينا لي زيليمون داخل لا فورم سي كو سي بون او عنده لانفورماسيون عنده لي شون عنده كلش بصح ما يقدرش يافيشي داخل لا فورم. الوغ واش لازم شغل ان انترميديير شغل ترجماني لازمنا ترجمان فوالا باش يترادويزي باش يقدر يافيشي لنا لي زانفورماسيون داخل لا فورم فوالا كيما دارهم هنا كي نروحو داخل داتا سورس واش نصيبو الداتا سيت تاعو هو طابل يوتيليزاتور فوالا داتا سورس يعني هنا لو نون نقدروا نبدلوه بون ليكزومبل هذا نخلوه هكا ومن بعد نشوفو كيفاش نبدلوه فوالا. عندنا هنا لو اي دي لو نون لو برينون لو اي دي قلنا يطلع سيكونسيال تما ماشي حنا اللي نتحكموا فيه سي اوتوماتيك. on va faire l'exemple هذا vaut mieux le ID درناه auto increment ثم il vaut mieux نديزاكتيفيوه ثم ما يقدرش يمسو quoi que ce soit ثم نجيو هنا enable فوالا يولي فوس ثم intouchable هكذا نجيبو ان كومبوزون pour يعني ajouter les éléments داخل لا طابل هذيك نسميوها واش اسمها db navigator DB نافيغاتور. هاد لو DB نافيغاتور هو ريسبونسابل باش الي بري واجد حنا نقدروا نخدموا دي بوطون بصح هذا راه واجد يسوفي برك نكونيكتيوه للداتا سورس. هاد الداتا سورس اللي راهي ريسبونسابل هاد لا طاب تما نجيو هنا داتا سورس نسيليكسيونيو فوالا il reste seulement à tester. bon هنا درنا ان اكزومبل يعني هكا ومن بعد نشوفو يعني بلو اون ديتاي. on va démarrer لا voilà démarrons. bon pour ajouter cliquons هنا على ajouter plus. attendez ça marche pas pourquoi ça marche يعني cliquez على plus. là le nom on va faire Mehdi, on va faire Mohamed, voilà. نجيو لهنا on va valider c'est bon. راكو تشوفوا هنايا valida la ligne وهنا le ID 1. نزيدو un autre test prénom on valide فوالا. ولا هنا دو كون ندوزو لهنا فوالا ها عندنا لي دو شون تاعنا. نجي لهنا الاسكيول كون ندير select all
from utilisateur. فوالا عطينا لو برومي لا بروميير لين تاعنا هذه هي، ولا دوزيام هذه. نقدروا تاني نموديفيو، نجيو لهنا بو موديفيو هنا نديرو نو فاليدي. فوالا نجي لهنا نعاود نيكزيكوتي. فوالا تيست نو برينون نو. بون هذه هي بور لا بروميير فيديو، شفنا برك اون غروسو مودو كومون سا مارش لا كونيكسيون. بعد تاني نفوا نتعمقوا فيهم، تولوا تلعبوا فيهم لعب، تكسروش كامل راسكم هكذا. الي تهلاو في رواحتكم، ابقى على خير. لا بروشين فيديو ان شاء الله. سلام.